لندن الآن صلاح الأنصاري الباحث في مؤسسة كويليام لمحاربة التطرف العربية الليلة. إذن قراءتك في مثل هذه الأحوال أمام هذه العمليات للتوقيت وللطريقة كالعادة لو سمحت. أولا في نقاط إيجابية يعني في تعامل الشرطة، خصوصا التدخل السريع والفوري. يعني بالمقارنة للعام الماضي مثلا مع خالد بن سعود استجابت الشرطة بعد 12 دقيقة من الحادث. في هذه المرة استجابة سريعة جدا، يعني يمكن في غضون 3 معلش أنا بالنسبة إلى العملية ككل قبل أن أتحدث عن الأداء الأمني، السؤال كان بالنسبة إلى التوقيت وإلى الطريقة. هنا هل نجد أين نجد يعني ما يتفق ويختلف مع العمليات السابقة؟ العمليات السابقة هي غالبا أغلب الظنون تشير إلى تطرف متأسلم. يعني الطريقة التي نفذ بها نستبعد فيها من البداية في تيارين اثنين أو في نوعين من التطرف بتواجههم بريطانيا في الوقت الحالي: التطرف اليميني، وأيضا استخدم فيها اليمين المتطرف استخدم فيها فانز وهاجم مسجد فينزبي بارك مثلا، ولكنه كان كوبي كات أو تقليد لما يعرف بتنظيم الدولة الإسلامية. نستبعد في هذه الفترة أو في هذا التوقيت أنه هو يكون هجوم من تنظيم اليمين المتطرف، خصوصا بعد ما عرفنا خلفية المنفذ. هو مش بريطاني أصلي، هو مزدوج الجنسية، فبالتالي نستبعد العملية ديت. الثانية أن اليمين المتطرف لا يستهدف منظمات مثلا مؤسسية زي الدولة، أو هو بيستهدف جاليات معينة: المهاجرين، الجالية اليهودية، الجالية المسلمة، وهكذا. فكل الإشارات الآن تشير أنه هو تطرف متأسلم، إما إسلام سياسي أو سلفية جهادية. الطريقة هي نفس الطريقة البدائية المعتادة، سواء فان أو استخدام وسائل بسيطة بسموها لو تيك هاي امباكت، أو استخدام أدوات بسيطة وإيقاع أكبر عدد من أداء أمني جيد. فيبدو أنه بالنسبة إلى بريطانيا على الأقل وضع في الاتجاه الصحيح. بس سؤالي لك الآن بناء على ما تفضلت به، بريطانيا ستكون أمام مشكلة إذا كان ما تفضلت به للتو أستاذ صلاح حقيقيا بالشكل الذي بان عليه الحال عندما قلته، عندما نفرق بين بريطاني أنه لن يفعلها أبدا، وبين بريطاني ونعمم ذلك على كل من يعني أخذوا الجنسية ولكن أصولهم من مناطق أخرى. بريطانيا لن تكون أمام مشكلة حقيقية، يعني ربما يعني هي تسهم في صنعها إضافة إلى صنع المهاجرين جزءا منها أيضا، أليس كذلك؟ لا اختلف مع حضرتك. هي انا بقول ان هو مثلا البريطاني الاصلي اللي هو اللي هو الانديجينس، اللي هو ابن البلد الاصلي الابيض، ده عنده ايضا وتطرف بيوصل للارهاب. وفي منظمات هنا صنفتها بريطانيا كمنظمات ارهابيه، منضمين لمنظمات يمنية متطرفة، منها مثلا ناشونال اكشن وغيرها. لكن أنا بقول على الدوافع، هذا نوع من التطرف بينضم إليه مجموعة من الناس لدوافع أخرى تدفعه لنحو نفس الاتجاه، وهو استخدام العنف. وعلى فكرة كلاهما يغذي بعضهما البعض، يعني الاثنين حتى بيستخدموا نفس الآليات لتبرير وجودهم ولتبرير انتهاج العنف. يعني اليمين المتطرف دائما يخوف من المهاجرين، يقول المهاجرين او الاسلام حيجتاح اوروبا فعل شيء لسعادة أوروبا لوقتها السابق وهكذا وكذا. يعني لا دين له كما نقول في العادة، لا الإرهاب ولا التطرف. أستاذ صلاح الأنصاري الباحث في مؤسسة كويليام لمحاربة التطرف من لندن، شكرا جزيلا لك، تحياتي إليك، نتابع وإياكم. تحياتي.